لا يجوز للمؤمن في مثل هذه الظروف أن يقول قولا يشق صفوف المؤمنين ويفرق بين المؤمنين أصلا. كل واحد عنده فكرة، كل واحد عنده تحليل، كل واحد عنده رؤية، كل واحد عنده مقلد مرجع، فليحافظ وليحتفظ برأيه وبرأي مرجعه، ولا يجوز الإثارة. هذه الإثارة نجرم أحدا أو نلوم أحدا أو ننتقد جانبا أنه نعم نحاول أن نبرئ العدو لما يقوم به بسبب أنه خطأ الفلاني أو الخطأ الفلاني. الآن ليس وقت الكلام الذي في واقع الحال يضعف قلوب المؤمنين. الوحدة أيها الأحبة، الوحدة والتراص وتقوية نفوس المؤمنين باتجاه أمر الله سبحانه وتعالى أيها الأحبة من أفضل الأوقات التي نحن نعتقدها فرصة هي تقوية ارتباطنا بإمام زماننا. تغييب في حياتنا غلط. هو الإمام، هو القائم، هو السيد الحي الذي بيده كل هذه الأمور بإذن الله سبحانه وتعالى. لنقوي ارتباطنا به ونتقرب إليه، نتعرف إليه ماذا يريد منا في زمن الانتظار. وكذلك أيها الأخوة الدعاء مخ العبادة. ادعوا الله سبحانه وتعالى أن يكشف ما بنا وما نزل علينا من هذه الفتن وهذا البلاء، ولا تستصغروا أي دعاء تدعونه، ولو يا الله فرج يا الله، اللهم فرج عن إمام زماننا. وهذا الدعاء قد واقعا يلعب دور في قرار السماء لها قرار، ولكن قل ما يعبأ بكم ربي لولا شنو دعاؤكم.